سلام حبيباتي، لاباس عليكم؟ بخير؟ شنو اخباركم؟ المهم اليوم جو بارطاج افيك فو اون روسيت اللي كنديرها باش كنحيد الشعر ديال الدوفي. صراحه انا ما عنديش بزاف، وعندي اللون ديال لابو ديالي يعني ما كيبانش لي بزاف، ولكن عندي شويه هنا وهنا، وغندير اليوم اون روسيت اللي كنديرها انا وفريمون. هنا خلطت معلقه ديال الجيلاتين بودره اللي كيتباع في كاع المحلات موجود، وخلطت معاه معلقه ديال الكركم. والدور ديال الكركم هنا هو يحيد لينا السموريه اللي من بعد غناخذوا الكوطون تيج كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل، وغادي نابليكي على دوفي. غادي نبدا نحيد. شفتوا ملي كينشف كيولي بحال ما هكا. ما غنقولش لكم تحيده ما كتوعدش باش ما نكذبش عليكم كتوعد، ولكن المهم هو الريزولطا. مره واحده نتوعدوا ماشي مشكل. دونك ملي كتبغي تحيدوا كديروها. شفتوا انا ما تحيدش لي كامل دقه واحده، دونك غادي نجبد هذه وغادي نكمل. وكما كتشوفوا يعني بعد ما غسلت يعني وجهي من هذاك الماسك، كيف دايره الريزولطا زوينه. غير هو كما قلت لكم انا ما كيبانش عندي بزاف، انا فريمون عندي رقيق بزاف، ولكن نتوما تقدروا تعاودوا هاد الغوسيت ماشي مره واحده، مثلا ديروها وتعاوديها يعني سوغ بلاص تعاوديها باش طير لكم الشعر. وفي الاخر ضروري ما تيدغاطيو بشويه ديال الزيت، كلكو سوا اي زيت ادغاطا، اي زيت عندكم كاع زيوت. سلام بنات، صافا لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير. الا عقلتو كنت سولتكم لوطخ فوا على هاد لاسيغ وقلت لكم زعما شنو كتعرفوا عليها. بزاف منكم قالوا لي راه هاد لاسيغ ما زويناش، ما كنصحوكش بها، وانا درت بريكم. فوالا البنات، انا درت بريكم وما استعملتهاش لان بزاف منكم قالوا لي راها ما زويناش. خديت غير هذه اللي قلتوا لي العاديه ديال العسل، فوالا. وخديت ليها هاد لا ماشين هادي من عند بارفومري. بوغ لو بري ديال هاد لاسيغ خديتها ب 10 درهم، وخديت معاها هاد لاباغاي اللي كدار فيها باش كتسخن. فوالا كدار بحال هكايا، وكنبرونشيوها وكنخليوها حتى كتسخن المده ديال شي ساعه. فوالا كيف كتجي كنبرونشيوها، ومني كتسخن كنحيدوا ليها هاد السلك وكنبقاو نستعملوها وهي في لاباغاي باش كتبقى دائما دافيه. كنستعملوها مع هاد لي بوند هادو، خديتهم حتى هما من عند بارفومري، دايرين شي 4 درهم. المهم البنات، بالنسبه لهذه راه جربتها في الصباح راها زوينه عجباتني. وبالنسبه لهذه اون فوا ان شاء الله غادي نجربها، غادي نقول لكم كيفاش جاتني. كيسخنوها في لاباراي ديالها، سينو كيديروها هكايا غير في بان ماغي، المهم تيعاودوا عليها زوينه. المهم تيقولوا ان هذه دابا حاليا هي احسن ما كاين في هادشي ديال لاسيغ، حلاوه، ليبيلاسيون وهادشي. هاد البواطه الصغيره خديتها انا ب 13 درهم. المهم هاد لو بري غير حيت خديت من عنده بزاف ديال الحوايج، ما هي راه دايره اكثر. اخر حاجه فيما يخص لاسيغ، خديت هذا النوع الجديد اللي كيقولوا له الواكس، ما عرفتش واش نطقتها صحيحه. المهم هي هذه. هارون كيسرق لينا لاباراي. المهم كلفني. Alors les filles, hier j'ai vu quelques vidéos sur YouTube باش ناخذ هكايا نصائح على ليبيلاسيون. لا بلوبار تيقولوا كو هكايا قبل ما نديرو. عرفتي راه هارون حدايا دوخني، ما عرفتش شنو نقول. البنات بغيت نعطيكم واحد لاستوس مهمه بزاف فاش تبغيو ديروا ليبيلاسيون ديالكم سواء بالغازوار ولا بلاستيك. ضروري واحد ليطاب اللي مهمه بزاف وهي الكوماج. علاش هاد ليطاب مهمه بزاف؟ كيف ما كتعرفوا الكوماج كيحيد هذاك لا بومورت، الجلده الميته. فاش كديروا ليبيلاسيون كتحيدوا الزغبه بسهوله وما كتقص. and for second reason الكوماج ما كيخليش هذاك البوال يكبر تحت الجلده، كيتسمى بوال انكارني. I'm not francophone so excuse my accent. فاش كنديروا هاد ليطاب كنديروا ليبيلاسيون ديالنا بطريقه صحيحه، كيكبر لينا البوال بطريقه عاديه ماشي تحت الجلد. وحتى هادوك النقط الكحل ما عرفتش سميتهم تشيكن سكين. ابروبو سكراب ممكن ديروا اي واحد عندكم في الدار ولا ممكن تصاوبوه. كتحتاجوا معلقه ديال القهوه ماشي ديك نسكافي سريعه الذوبان اللي كتعصر، ومعها زيت زيتون صافي، وكديروا به الكوم. انا كان ايبيلي بلاصيغ كنشري هذا كنديرهم في هاد
لاباغاي اللي كتسخن كتبرونشا هنايا وكنحيد بها. انا دابا هنايا حيدت، خصني ندير الويفيرا باش تحيد شويه د الحموره.